الحمد لله الذي جعل زلزلة الساعة شيئا عظيما وأحاط علمها عند نفسه لا يجليها لوقتها، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عنده علم الساعة. أيضا قال: إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. صدق الله العظيم. حضرة رئيس الاحتفال المؤقت وأساتذتي البررة وزملائي في الدروس، إني أريد أن أتحدث أمامكم حول موضوع الساعة ويوم القيامة إلى حين قليل ل5 دقائق في اللغة العربية، فالرجاء منكم أن تصغوا آذانكم وأن تعملوا بالخير. يا كواكب نور العلوم نرفور، أنتم على علم تام بأن الله خلق العالم وخلق كله، خلق الحيوانات والنباتات والأشجار والأحجار بهدف خاص وغرض جليل. خلق الإنس والجن في هذا العالم، فاختار الإنس والجن لعبادته الخالصة وتعبده الجليل، حيث قال سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. هذا العالم فاني حادث، هذه الأشجار والأحجار والأنهار تهلك. أمر الساعة قريبة جدا. وقال تعالى: وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير. واعلموا عباد الله أن الساعة اسم من أسماء يوم القيامة، لها أسماء كثيرة، ومنها القارية، الصاخة، الطامة، الواقية، الغاشية، ويوم الآخر، ويوم الفصل، ويوم الدين، ويوم الوعيد، ويوم الحشر، ويوم الحساب، ويوم الطلاق، ويوم التغابن، وغير ذلك. وما عنا العلم بموعد يوم القيامة لا يعلمه إلا الله جل جلاله. وقال تعالى في كلامه: إن الله عنده علم الساعة وانشقاق القمر في عهده صلى الله عليه وسلم من علامات الساعة. وقال تعالى: انشق القمر وقال تعالى: اقتربت الساعة وانشق القمر. وعن أبي مسعود رضي الله تعالى عنه قال: انشق القمر على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرقتين، فرقة فوق الجبل وفرقة دونها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اشهدوا. ومن علاماتها ظهور المدعي النبوة الدجالين الكذابين، لا يزال يظهر هؤلاء الكذابون حتى يظهر آخرهم الأعور الدجال. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يخرج 30 كذابا دجالا وكلهم يكذب على الله ورسوله. ومنها ظهور الفتن وضياع الأمانة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: هو مستقبل المشرق، ألا إن الفتنة هنا من حيث يتلو قرن الشيطان. أيضا قال: إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. قال: كيف إضاعتها يا رسول الله؟ قال: إذا وصل الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. يا أيها المستمعون الكرام، إنكم عرفتم أن تضييع الأمانة لا بشكل خاص، بل إسناد أمور الحكومة من الإزارة والخلافة إلى غير أهلها، وكذا إسناد